اللي جاي تخلع، اللي جاي تخلع صافي. سيدنا واحد السلام عليكم، مبروك والف مبروك للمنتخب المغربي اقل من 17 عام الفوز ديالو على منتخب ايران اللي جامع غير الشرف واللي كيبانوا كبار بزاف في السن على وليداتنا، مع ذلك جابوا النصر. المغاربة السبوعه، خليكم معنا. مبروك علينا الليلة زاهيه، برافو طه. وحرام هادشي اللي شفنا، حرام في الحقيقة نلعبوا مع هاد اللعابه ديال ايران، الدراري بلحيتهم كيلعبوا مع وليدات صغار، كتشوف لعاب عنده 1.80 متر. راه خصك تفتح تحقيق الاخوان، راه خصك تفتح تحقيق كيفاش لعاب عنده ولد 2006 بلحيته، ولد 2006 فيه 1.80 متر، لعب مع وليدات صغيورين. مبروك علينا المنتخب الوطني المغربي لاول مرة في التاريخ وليدات 2006 كيدوزوا لربع نهائي كاس العالم. الخوت، الحارس سميتو طه بن غوزيل، هذاك اللي كان راجل في الجزائر، اليوم بوحدو كنا جوج ديال les penaltys متابعين في هذا كاس العالم. هذه مبروك علينا، بارك الله عليكم وديما مغرب. وكيف العادة خلونا ارائكم وتعليقاتكم حول هذا الموضوع، وتابعونا على قناتكم قناة ميكرو مغربي.